أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما زال الحديث موصولا بمشيئة الله تبارك اسمه وفتح قبائح أفعال يهود. فبعد أن برأ الله سيدنا سليمان من نسبة السحر إليه، أتبع ذلك بتبرئة أخرى لملكين من ملائكته، حيث قال: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين. وقفنا عند قوله وما أنزل على الملكين. فما معنى هذا؟ قال الطبري رحمه الله: اختلف أهل التأويل في معنى ما، يعني وما أنزل على الملكين، في خلاف من أهل العلم في معنى كلمة ما. هل هي للجحد يعني للنفي، أم هي ما الموصولة؟ فقال بعضهم ما هنا بمعنى الجحد يعني للنفي، وما أنزل على الملكين يبقى ينفي ربنا أن يكون أنزل شيئا على الملكين، والمقصود بهذا الإنزال هو السحر. لماذا؟ لأن اليهود عليهم لعائن الله كانوا قد نسبوا السحر إلى جبريل وميكائيل عليهما السلام، وقال إنما نزل بالسحر إلى سليمان. فأخبر الله حبيبه محمدا ببراءة هذين الملكين من تهمة نسبة السحر إليهما، فقال وما أنزل على الملكين، يعني لم ينزل الله السحر على الملكين. الرأي ده طبعا يعني مال إليه الإمام القرطبي ورجحه بشدة. يعني الإمام القرطبي لما اتكلم عن الآية قال يعني وهذا أولى ما حملت عليه الآية وأصح ما قيل فيها، لا يلتفت إلى ما سواه. وده يعني شدة منه في الحكم على الآراء الأخرى، يعني اللي هو ده الرأي الصح وغيره باطل. وهنشوف بعد كده ليه جزم بهذا الرأي يعني. ويبقى معنى الآية أن استخراج السحر من عمل الشياطين، استخراج السحر من عمل الشياطين، نفي إنزال السحر على الملكين هم جبريل وميكائيل، واختصاص السحر بالشياطين، وخص من الشياطين اثنين اللي هم هاروت وماروت. فلماذا خصهما بالذكر؟ قال لعتوهما وتمردهما، يعني كل الشياطين كانت لها في السحر، ولكن أعتى اثنين في الشياطين مين؟ هاروت وماروت. فكما خص جبريل وميكائيل لشرفهما من الملائكة، خص هاروت وماروت لعتوهما من الشياطين. صليت على سيدنا النبي. يبقى ده الرأي الأول جزم به القرطبي، وكذا ابن كثير، الإمام ابن كثير الحافظ أبو الفداء نفس الكلام، حتى إنه علق على رأي ابن جرير، لأن رأي ابن جرير الطبري مخالف لهذا الرأي، فقال وهذا الذي ساقه ابن جرير غريب جدا. يعني اللي سلك مسلك ابن جرير في شرح للآية كما يقول ابن كثير غريب جدا. ليه؟ قال لأن ما هنا للنفي، والمعنى نفي إنزال السحر على الملكين، وإنما اختصاص عمل السحر بمين؟ بالشياطين، خصوصا هاروت وماروت. صلي بقى على ذلك النبي. ده الرأي الأول. الرأي الآخر بقى الذي تزعمه ابن جرير الطبري قال لا،
ما هنا ليست للنفي، أمال تبقى إيه؟ قالوا هنا ما موصولة. يعني إيه موصولة؟ يعني بمعنى الذي، يبقى وما أنزل على الملكين، يعني والذي أنزل على الملكين. طبعا الواو حرف عطف والجملة معطوفة على ما قبلها. يعني اليهود اتبعوا جروا وراء القصص على نسبة السحر لملك سليمان، واتبعوا برضه الذي أنزل على الملكين. إيه بقى الذي أنزل على الملكين؟ فيقول ابن جرير: ذهب كثير من السلف والخلف، يعني جماهير العلماء، أن معنى الآية وما أنزل على الملكين يعني وما والذي أنزله الله على الملكين. الملكين دولت هم هاروت وماروت. إيه ربنا نزل عليهم إيه؟ قال لك نزل عليهم السحر. خد بالك بقى، شوف الفرق بين الرأي والرأي. يبقى رأي ابن جرير وبيأكد إن جماهير العلماء عليه أن الله سبحانه وتعالى أنزل السحر، يعني أصول السحر وعلم السحر على مين؟ على هاروت وماروت. طبعا لسه الحديث هيجي عنهم فيما بعد، لكن احنا بنتكلم بس في الأول، نرسل قاعدة وبعدين هنشوف مين هاروت وماروت. فبيقول ربنا نزل عليهم السحر حتى يعلمونه. فهو بيقول الطبري نصه كده: فإن التبس على ذي غباء ما قلنا. طبعا احنا لسنا معه في لفظة ذي غباء، يعني لأن لما حد يخالفك في الرأي وعنده حجة ما ينفعش تقول عليه ذي غباء. لكن هو يقصد يعني لو خالفنا أحد وقال كيف ينزل الله السحر وهذا شرع، وبعدين يكون التعليم عن طريق مين؟ اثنين من الملائكة، والملائكة معروف يعني خلق مطهر لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون إيه؟ ما يؤمرون. فبيقول لو إن حد اعترض الاعتراض ده هنقول له لله أن يفعل ما شاء، لا يسأل عما يفعل. وعندنا القاعدة عند جمهور أهل السنة والجماعة أن الله خالق الخير وخالق الشر. خالق الخير وخالق الشر، النصوص كلها بتقول كده: والله خلقكم وما تعملون، والله خالق كل شيء. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم المشهور لما استيقظ النبي يوما فزعا فقال: سبحان الله، ماذا أنزل الله الليلة من الفتن وماذا فتح من الخزائن. وفي رواية ماذا أنزل من الفتن. واللي أنزل في الرواية الأخرى هو مين؟ الله أنزل من الفتن وفتح من الخزائن. يعني إيه؟ يعني أنزل شرا وأنزل خيرا. ولذلك لما العلماء في قول الله تعالى: ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأنا كتبتها عليك. يعني كله بأمر ربنا وكله بإرادة الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يخلق الشيء ولا يرضاه، يعني أراد الكفر ولكنه لا يرضى، وترك للعباد حرية الاختيار. صليت على سيدنا النبي. يبقى المعنى واضح خالص على الرأي الثاني، إن ربنا أراد أن يختبر عباده وأن يمتحن عباده، فأنزل السحر عن طريق هذين الملكين حتى يختبر من المطيع من العاصي. لأن الملائكة كما ذكرت في النصوص ده ما نزلت لتعليم السحر، ما نزلت وفقط تعلم بدون توجيه ولا تحذير، لا، ده كان تعليم إنذاري توجيهي تحذيري لا دعاية. يعني فارق بين التعليم الدعاية وبين تعليم الإنذار. يعني إزاي؟ ده مثلا تتكلم عن خطورة الزنا فتقول الزنا هو كذا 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 وإياك أن تفعله، وتتكلم مثلا عن خطورة القتل تقول القتل كذا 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 وإياك أن تفعله. فنفس القصة، السحر كذا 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 وإياك أن تفعله. ولذلك وما أنزل على الملكين يعني والسحر الذي أنزله الله على الملكين. ببابل طبعا في خلاف، هل هي بابل العراق وده الأشهر ولا بابل غيرها؟
وسميت بذلك كما سنرى فيما بعد لتبلبل الألسنة. بباب الهاروت وماروت دول بقى واضحة كده، هم بدل من الملكين، وذلك ممنوعين من الصرف. فهو لما يجوا بقى يعلموا الناس حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. يبقى أول حاجة إنما نحن فتنة، يعني بلاء واختبار كما قال ربنا إن هي إلا فتنة، يعني بلاء واختبار تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. فكما حدث مع طالوت إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس منه ومن لم يطعمه فإنه مني. فتن، ابتلاءات واختبارات حتى نتبين من المطيع من العاصي. هم نازلوا بيحذروا الناس من هذه الافعال، وقال انما نحن فتنه فلا تكفر. وهذا دليل اخر على ان استعمال السحر كفر، ولكن كما قال العلماء في فرق بين تعلم السحر لاضلال واغواء وايذاء العباد، وبين تعلم السحر للوقايه والحذر منه. يعني ده رأي قال كده، وإن كان في رأي ما فرق بين تعليم السحر، قال لا ينفع تتعلم السحر، لا تحذر منه ولا تأذي به، وعلى كل الأحوال محرم، وإن كان أشد حرمة وكفر إن كان الغرض من التعليم إن أنت تؤذي عباد الله. أو إنما نحن فتنة فلا تكفر، يبقى الأمر خطير جدا، يبقى مش مجرد ذنب. ده لو أنت يعني لو سحرت أو تعلمت السحر لإذاءة البشر فهذا فهذا كفر. صليتوا على سيدنا النبي. بدأ الرأي الثاني وده أدلته طبعا الإمام النيسابوري وغيره ذكروا يعني أحكاما وعللا أخرى لماذا أنزل الله السحر على الملكين. يبقى ده الرأي اللي هي الاختبار للعباد حتى يعلم من الذي سيطيع ومن الذي سيعصي. وبعدين رأي آخر قالوا لا، كثرت السحرة في هذا الزمان، سبب إنزال الملائكة بتعليم السحر أن السحرة كثرت. فلما كثرت السحرة وأتوا بأفعال غريبة ادعوا النبوة. لأن زي ما احنا قلنا إن الساحر أمس رأي جمهور أهل السنة والجماعة عنده قدرة على قلب حقيقة الأشياء، ويقدر يفعل أشياء لا يستطيع الإنسان العادي أن يأتيها. فلما كثر السحر وبدأوا يدعوا النبوة، يقولوا احنا أنبياء، هو بيعمل زي ما احنا قلنا، النبي يعمل معجزات والساحر يعمل زي المعجزات، بس في فرق بين الاثنين طبعا. ده راجل بتاع ربنا وده راجل بتاع الشيطان. فهنا هيحصل خلط في الأفهام بين المعجزة وبين وبين السحر، وبين الساحر وبين النبي. فأنزل الله هذين الملكين حتى يعلم الناس أصول السحر، حتى يستطيع أن يميز بين المعجزة وبين الشعوذة والسحر. لأن إذا قلنا الولي يمشي والنبي قد يمشي على الماء ويطير في الهواء. طب ما السحر ممكن يعمل لك يمشي على الماء ويطير في الهواء. إيه الفرق بقى؟ في فرق يعني شخصي. لما قال العلماء إذا رأيت رجلا يمشي على الماء أو يطير في الهواء اوعى تختر به حتى ترى أفعاله وأحواله مع الله سبحانه وتعالى. هل هي أحوال ولي ولا أحوال سحرة ومشعوذين؟ ده رأي. الرأي الثاني قالوا لأن في أنواع من السحر انتشرت ما يستطيع أحد إيقافها من البشر إلا بمساعدة الملكين، فكان نزل لمساعدة البشر على محاربة السحرة. الرأي الثالث وهو يتوافق مع رأي جبريل الأول، قال لك ده دلالة على مشقة التكليف. الله أكبر. يعني إيه بقى مشقة التكليف؟ صلي بقى زي النبي. قال لك في فرق إن أنت مثلا إنسان في الصحراء، مثلا لو إنسان في الصحراء منعزلة عن البشر وعن النساء، هل نستطيع إنه هو نقول دلوقتي إن هو أجاد في بعد عن النساء؟ ده هو في الصحراء، هو نقول يعني طبيعي فالتبعيد عن النساء. ولكن مين فعلا اللي نقدر نقول عليه ابتعد عن النساء؟ اللي هو في وسط الاختلاط، يعني زي سيدنا يوسف مثلا. يعني سيدنا يوسف ده هو اللي يقول أنا ملكت نفسي بأمر رب. ليه؟ لأن المغريات اتعرضت عليه. يعني امرأة عرضت نفسها عليه وهيأت كل الظروف وغلقت الأبواب، مش وأغلقت، ده غلق بعد غلق، باب بعد باب، يعني وأنا لك فأقبل علي. فده اللي يقول
أنا أمسكت نفسي. إنما أنت أساسا في الصحراء وما في أساسا امرأة، فتقول والله ده أنا لا أقرأ في النساء، صلاة على سيدك مش جاية. فنفس القصة، المشقة في التكليف ده إن ربنا يعلمك أصول السحر، إزاي ممكن تدمر إنسان فتقلبه حمارا أو زي ما احنا قلنا امبارح على رأي الجمهور، أو إزاي اللي أنت تطير وتقطع مسافات بعيدة، يعني إزاي تملك السيطرة على قلب حياة إنسان. دي مصيبة كبيرة جدا، صح ولا لا؟ يعني لما يكون مثلا معاك كتاب اهو، انت لو اتبعت ما في هذا الكتاب ممكن تدمر حياة واحد بزعله، صح؟ تقدر تدمر حياته، زي ما تشوف فيما بعد تفرق بينه وبين مراته، تخرب حياته، تعمل. دي حاجة صعبة ولا مش صعبة؟ فلما انت تعرف الأصول دي وبعدين تبعد عنها، يبقى دي مشقة ولا مش مشقة؟ صعب ان انت تبعد. طب لو بعدت وقدرت تمسك نفسك عن عدم إذاية الناس مع القدرة عليها، يبقى هنا يستوجب مزيدا من الثواب. صليت على سيدك النبي. فهو ربنا أنزل الملائكة تعلم الناس السحر، عشان لما ربنا يرى منك بقى ايه القدرة على ضبط النفس يعطيك مزيدا من الثواب. وطبعا هنا بقى ذكروا القصة اللي أنا وعدتكم بقى امبارح إن شاء الله نقولها، قصة عجيبة وغريبة، واستدلوا بها على قدرة الساحر عزكم الله على قلب حقيقة الأشياء وقطع المسافات الشاسعة في لمح البصر. فصلي بقى سيدنا النبي. تخيل القصة ديت اللي ابن كثير نفسه علق عليها، القصة عجيبة وحكاية غريبة، وإن كان الإسناد إلى السيدة عائشة جيدا، يعني مش لا بأس به ولا شيء، الإسناد جيد، ولكن كما يقول العلماء لا ندري، يعني هي صدقت عائشة، يعني لا خلاف أن عائشة قالت هذا الكلام، السيدة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. ولكن هل السؤال هل صدقت المرأة التي قالت لها هذا الكلام أم لا؟ قصة بتحكي أن امرأة دخلت على السيدة عائشة بعد وفاة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، فطبعا وجدت أن النبي قد يعني انتقل إلى الرفيق الأعلى، فبكت بكاء شديدا لأنها لم تجد من رسول الله صلى الله عليه وسلم كي يسعفها، لأنه طبعا هو شمس الهداية الربانية، يعني ومبعوث العناية الإلهية، هو النور، هو الشفاء، هو اللي يطيب الخواطر، هو كل حاجة حلوة في حياتنا. فلما ملأته أخذت تبكي. قالت عائشة حتى وإني لأرحمها من بكائها أنها لم تجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبدأت تحكي هذه المرأة قصتها الغريبة العجيبة أنها فقدت زوجها، ولكنها يعني كانت تحبه حبا شديدا، يعني فأخذت تبكي عليه. طبعا الكلام ده مش هيحصل دلوقتي. المرأة لما جوزها يعني تقول بركة يا جامع جت منه ما جاتش مني. أنا مراتي بتقول عليا كده، مش عارف انتوا ولا صليت على سيدنا النبي. ده عشان بس عشان الكلام بقى صح، وربنا يجعل كلامنا خفيف عليهم، كلام مش سهل، خد بالك. صلى على سيدك النبي. فطبعا هي من شدة البكاء والحزن على زوجها يعني جاءتها امرأة عجوز، طبعا شكت لها قصتها، قالت لها إن أردت أن يعود إليك زوجك فافعلي ما آمرك به. طبعا من شدة حبها لزوجها وافقت. اسمع بقى الكلام متخيل. تقول المرأة للسيدة عائشة: فلما جن الليل، فلما أتى الليل جاءتني بكلبين أسودين، ركبت أحدهما وركبت الآخر. هي بتقول: فلم يكن شيء حتى وصلنا بابل بالعراق. صلى على سيدنا النبي. ده أول ده أول لقطة في المرأة، إن قطع المسافات الشاسعة بسرعة خاطفة. فبتقول: وصلنا يعني إلى بئر فإذا برجلين معلقين من رأسهما. فلما يعني رأى المرأة قال لها: ما جاء بك؟
طبعا هي القصه عشان تتعلم السحر، يعني المرأة طبعا يبقى النسيان كده قالت لها ان انت عاوزه زوجك تعالي تتعلمي السحر وتجيبي زوجك، والغرض كده ايه؟ ده غرض شريف، انت بتجمعي حياتك وعاوزه زوجك، ما بتعمليش محرم، فمن شده الحب وراحت. فلما قال لها ما جاء بك هي قلت لاتعلم السحر، فقال لها ارجعي انما نحن فتنه فلا تكفري. صليت على سيدنا النبي. فابيت ان لا انا عاوز جوزي، دول مرأة اصيله قوي يعني. فطبعا قال لها خلاص مصممه، فاذهبي الى هذا التنور الفرن فيه رماد، يعني رماد النار، فاعزكم الله فبولي فيه. فذهبت المرأة تقول ففزعت، خافت لما راحت للمكان ده، خافت بتقول فلم افعل، فرجعت ولم افعل. فقال لها بيسألوها قد فعلت؟ قلت نعم. قال لها ماذا رأيت؟ قلت لم أرى شيء. قالت ما شفتش حاجة. قال لها كذبت فإنك لم تفعل، فارجعي ولا تكفري إنما نحن فتنة فإنك ما زلت على رأس أمرك. أنت لسه إيه؟ في بداية الطريق، ارجعي بقى تاني، شوف التعذيب تاني، ارجعي فلا تكفري. فقلت لا. فقال خلاص طالما أنت مصممة برضه إيه؟ اذهبي إلى التنور فبولي فيه. تقول فذهبت فبلت إيه؟ في التنور على هذا الرماد. تقول فرأيت كأن فارسا متقنعا أو مقنعا خرج مني حتى ذهب في السماء فلم أرى. في روايات أخرى تقول نور خرج منها في السماء فلم أرى، ودخان وكهيئة دخان أسود يعني دخل علي أو دخل فيه. فطبعا لما رجعت قال لها ماذا رأيت؟ قالت كذا وكذا. قالوا لها صدقت، ذاك إيمانك خرج منك. يا الله صليت على سيدنا النبي. ذاك إيمانك خرج منك. وده دليل طبعا ان انت هتتعلم السحر، يبقى ده اول الف ب، هتترك الشريعه خلاص، ان يبقى في اتصال مع عوالم اخرى ومواويل ثانيه يعني. بتقول ما خلاص بعدها بقى بتقول لها في ايه اللي حصل؟ قالت مفيش حاجه خلاص انتهى الامر بالسهوله دي، انتهى الامر. لا يكون شيئا الا كان. مش هتعوزي حاجه الا وايه؟ تحصل. تقول لي جوزك بقى، تقول لي اي حاجه، وقامت المراه العجوز اللي معاها اكيد بقى ساحره اكبر منها ولا شيء في المجال عندها خبره، قالت لها خدي بقى شوف الشاي دي تاني، خذي البذر ده فابذري، يعني ارمي البذره في الارض فبذر، فاطلعي، قولي يعني فاطلعي، فطلعت، خد بالك، فايبسي فيبست، فاطحني فطحنت، فاخبزي فخبزت. ولا ندري أصدقت المرأة عائشة أم لا، ولكن لا خلاف أن عائشة قالت هذا الكلام. صليت على سيدنا النبي. إيه قصة هاروت وماروت؟ هذا ما سنعرفه إن شاء الله غدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والله أسأل يعني أن يقينا مكر الساحرين والحاسدين يا رب العالمين، وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا يوم القيامة. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، ومعذرة على الإطالة.